et bienvenue sur votre chaîne. Aujourd'hui et dans cette vidéo, nous allons expliquer la page 44 du livre scolaire de première année moyenne dans la langue française. Et on commence. Bismillahirrahmanirrahim والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في فيديو اليوم سوف نقوم بحل وشرح الصفحة رقم 44 من كتاب التلميذ في مادة اللغة الفرنسية ولنبدأ على بركة الله. Notre leçon pour aujourd'hui يعني درس اليوم بعنوان les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif يعني أفعال المجموعة الثانية في زمن الحاضر البسيط. J'observe le texte يعني ألاحظ النص. نقرأ نستعنا. L'Organisation mondiale de la santé اللي هي OMS. L'Organisation mondiale de la santé هي منظمة الصحة العالمية. هي منظمة الصحة العالمية. وعلى هنا قال لي OMS لأنه l'Organisation mondiale de la santé نرمزولها ب OMS على كعادش حكمنا باش نسهلوها لهم او باش نسهلوا نطقها. حكمنا الحرف الاول من كل كلمه. عندنا الاو والام والاس واللي واش نسميوها l'OMS. Choisis cette année d'expliquer l'importance d'une alimentation saine. Ces explications obéissent à de récentes études scientifiques. En effet, une mauvaise alimentation et l'absence d'exercice physique sont la cause de nombreuses maladies chroniques. يعني منظمة الصحة العالمية اختارت هذه السنة لتشرح أهمية الأكل الصحي أو التغذية الصحية والمتوازنة. Ces explications يعني هذه الشروحات متبوعة أو كيما نقولوا تطيع de récentes études scientifiques يعني هذه من دراسات يعني تطيع أو تتبع دراسات علمية أو بعد دراسات علمية. En effet, une mauvaise alimentation يعني تغذية سيئة et l'absence d'exercice physique ونقص أو غياب l'exercice physique يعني النشاط الرياضي أو البدني sont la cause de nombreuses maladies chroniques. هي الأسباب les causes أو la cause هي السبب لعدة أمراض مزمنة. Les maladies chroniques. Donc l'Organisation mondiale de la santé OMS نقدر ثاني نقولها l'OMS choisit cette année d'expliquer l'importance d'une alimentation saine. Ces explications obéissent à de récentes études scientifiques. En effet, une mauvaise alimentation et l'absence d'exercice physique sont la cause de nombreuses maladies chroniques. الآن ننتقلوا للأسئلة. في الأسئلة قاعد يقول لي d'après le texte يعني من النص quel est le sujet choisi cette année par l'OMS يعني وشي هو الموضوع اللي خيراته منظمة الصحة العالمية هذه السنة باش تهضر عليه. نروحوا نشوفوا واش قلنا في النص. قلنا l'OMS يعني منظمة الصحة العالمية اختارت هذه السنة لتشرح أهمية تغذية صحية وسليمة. إذا لو سوجي أو الموضوع اللي خيرته هو l'importance d'une alimentation saine أي أهمية تغذية صحية وسليمة. الآن السؤال الثاني à quel temps sont conjugués les verbes soulignés dans le texte يعني في أي وقت مصرفة أو الأفعال اللي تحتها سطر في أي وقت مصرفة. نروح نشوفوهم. الأفعال هذو هما choisi و obéissent. نلاحظوا بلي راهم مصرفين في زمن الحاضر البسيط أو le présent simple. إذا الإجابة هي le présent simple أي زمن الحاضر البسيط. Et quel groupe appartient-il يعني من أي جروب من أي مجموعة منحدرة. و
جوستيفي يعني دعم الإجابة نتاعك بإعطاء النهاية نتاعهم. نروحو نشوفو أنا شوازي. هذا شوازي هو فعل. شوازي هو فعل. كون نروح ديما كيقولي شو الجروب ولا شو المجموعه اللي ينتمي ليها الفعل، واش نروح ندير؟ نروح ديراكتومون مباشره نروح للمصدر تاعو، نروح نلقى المصدر تاعو. المصدر تاعو هذا المصدر تاع الفعل شوازي هذا هو شوازيغ ونلاحظوا بلي راه خلص ب اي ار، والافعال اللي تخلص ب اي ار تنحدر من دوزيام جروب، يعني تنحدر من افعال المجموعه الثانيه. نفس الشيء مع الفعل الثاني اللي هو اوبيس. عندنا اوبيس معناها هنا واش نروح ندير؟ نروح نلقى المصدر نتاعو اوبيس. واش نروح ندير هنايا؟ المصدر تاعو هو اي ار، او المصدر تاع الفعل اوبيس هو اوبيغ معناها هنايا ينتهي باي ار. وحنا واش قلنا الافعال اللي يخلصوا باي ار يروحوا للمجموعه الثانيه. اذا الاجابه نتاعنا راح تكون دوزيام جروب، يعني الافعال هذو الزوج شوازيغ واوبيغ ينتميو الافعال المجموعه الثانيه. قال لي دعم الاجابه نتاعك باعطاء النهايه نتاعهم. النهايه نتاعهم كما نعرفوا هي اي ار. اذا او المصدر تاعهم، اذا طلب مني المصدر تاعهم نقول لهم شوازيغ واوبيغ. سي سا. اما عندنا القاعده جو ريتيان. قال لي لي فيرب سولينيي دون لو تكست، يعني الافعال المسطره في النص sont conjugués au présent de l'indicatif، مصرفة في زمن الحاضر البسيط. ils appartiennent au deuxième groupe، يعني هما جايين أو منحدرين من le deuxième groupe كما قلنا. On forme le présent de l'indicatif des verbes du deuxième groupe en ajoutant au radical les terminaisons. يعني on forme le présent de l'indicatif، يعني نصنعو le présent de l'indicatif يعني زمن الحاضر البسيط من الأفعال تاع الدوزيام جروب، يعني من الافعال تاع المجموعه الثانيه. او بص هالكم هنا قال لي كفاه نصرف افعال المجموعه الثانيه في زمن الحاضر البسيط. اول حاجه واش لازم ندير؟ مثلا عندي الفعل شوازيغ هي فعل من افعال المجموعه الثانيه لانها تخلص باي ار. انا بغيت نصرفه في زمن الحاضر البسيط. واش ندير؟ اول حاجه او اول خطوه نديرها هي نزع، هي on supprime l'infinitif، يعني ننزع النهاية نتاع الفعل. مثلا عندي هذا الفعل هو شوازيغ، واش ندير له؟ ننزع له النهاية نتاعو، هذه تروح. واش يبقى لي شواز. من بعد واش ندير؟ نضيف on ajoute les terminaisons. هكذا on ajoute les terminaisons. يعني نضيف النهايات، والنهايات تاع الافعال تاع الدوزيام جروب في لو بريزون دو لانديكاتيف هما اولا اس اي تي اي دوز اس او ان اس اي دوز اس او زد. اي والاخيره هي اي دوز اس او ان تي. وفي كل مره خير هذا واش بقى شوا. هنا واش راح نديرو؟ نروحو كل خطره نضيفو اون تيرمينيزون. هذه خطره نزيدو اس واش تولي لنا، واش تعطينا شوازي، او تولي لنا شوازي. وفي كل مره هكذا يعني نفس الشيء، سوا نزيدو لها نفس لا تيرمينيزون مع تو تولي لنا
choisi. وهنايا عندنا حتبقى نفسها فقط لي تيرمينيزون، يعني النهايات هما اللي حيتغيروا. هنايا اي تي واش تولي لنا شوازي افيك اي تي مع اي تي. هكذا نكملوا نقولوا شوازي شوازي عندنا شوازي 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 choisissons choisissez choisissent et c'est ça. هكذا. نرجع للقاعده نتاعنا. في القاعده نتاعنا واش قالنا نضيفوا هاد لي تيرمينيزون، هما لي تيرمينيزون النهايات نتاع الافعال في المجموعه الثانيه في زمن الحاضر البسيط، هما اي اس اي اس اي تي اي دو اس او ان اس اي دو اس او زد اي دو اس او ان تي. Exemple, مثال, ces explications obéissent à de récentes études scientifiques. لاحظوا هنايا زدنا اي دو اس او ان تي، نحينا الاي اف لانه حنايا كون لاحظوا هنايا واش كان الفعل كان، لاحظوا بلي الفعل كان اوبييغ كان بالاي ار، نحينا الاي ار وزدنا اي دو اس او ان تي وكتبنا الفعل كما راه هكذا او بي وكملنا ولا او بي او اكسون اي دو اس او ان تي. يعني نفس هنايا عندنا لو فيرب فينير لو راديكال تاعو لو راديكال هو وش هو لو راديكال، وش هو الجذر، لو راديكال هو الجذر. وشي هو le verbe à l'infinitif ناقص l'infinitif. يعني le verbe à l'infinitif مثلا obéir مثلا هذا فعل في المصدر ناقص l'infinitif. l'infinitif هنا وش هي اي ار، كون نحيوها وش يولي او بي او اكسون. هذا هو لو راديكال، هو الجذر نتاع الفعل هذا. نفس الشيء مع فينير راهو في الانفينيتيف نحيو راهو ان فيرب في الانفينيتيف نحيو الانفينيتيف تاعو شي يولي فان، وهذا هو لو راديكال او هذا هو الجذر نتاع الفعل. عاد قالنا الراديكال هنايا هو فان. نزيدوا لهم نهايات نتاع الافعال في المجموعه الثانيه في زمن الحاضر البسيط واش يولي فان. هذه كل خطره نزيدوا لها حاجه كيما هنايا كيما شوازي. كل خطره اولا جبدنا لو راديكال نتاعها، هذا واش قلنا عليه، هذا لو راديكال. هذا هو لو راديكال، هذا هو الجذر، هذا هو الجذر نزيدوا له كل خطره لي تيرمينيزون هما النهايات تاع المجموعه الثانيه في زمن الحاضر البسيط. هنايا شوا بلس اي اس شوينا شوازي، شوا بلس اي اس شوينا شوازي، شوا بلس اي تي شوينا شوازي. كل خطره نزيدوا ان تيرمينيزون، كل خطره نزيدوا نهايه حسب هذه النهايات اي اس اي تي اي دو اس او ان اس اي دو اس او زد اي دو اس او ان تي. نكملوا نقراو الفعل. عندنا ولا لنا جو فيني tu finis il ou elle finit nous finissons vous finissez et ils finissent. عندنا جو مونطرين يعني اتمرن او اتدرب. عندنا قال لي في التمرين الاول soulignez les verbes conjugués au présent dans leur infinitif et leur groupe. هنايا قال لي سطر تحت الافعال اللي مصرفه في زمن الحاضر البسيط، وايضا اعطيني النهايه نتاعهم والجروب تاعهم يعني المجموعه نتاعهم. نبداو بالجمله الاولى. الجمله الاولى عندي لو باتيسيي غارني سي زونترمون. هنايا الفعل هو غارني، النهايه نتاعو هي اي تي. نرجع للغاديكال، الغاديكال هو غارن والانفينيتيف هي غارنيغ، والافعال اللي تخلص بغارنيغ او الافعال اللي تخلص باي ار، الافعال اللي تخلص باي ار هي من المجموعه الثانيه. ايكوت، عندنا ايكوت هو الفعل هنايا.
ايكوت نرجعو لانفينيتيف او نرجعوه للمصدر تاعو يولي لنا ايكوتي يخلص ب ار، والافعال اللي يخلصوا ب ار هما افعال من المجموعه الاولى دو بروميير جروب، يعني من المجموعه الاولى. عندنا cette ouvrière arrondit ses fins de mois en vendant de la galette. الفعل هنايا هو arrondi، هو arrondi رجعناه في الانفينيتيف يعني في المصدر ولا لنا arrondir، وهو فعل من افعال المجموعه الثانيه. علاه؟ لانه يخلص باي ار. الفعل هنايا او الفعل في هذه الجمله هو سويت. سويت والنهايه نتاعو هي او ار، اذا نقولوا سويتي او لانفينيتيف الفعل في المصدر نقولوا سويتي يخلص ب ار، اذا هو فعل من افعال المجموعه الاولى. اما في الجمله التاليه الفعل هو اوكوب. اوكوب لانفينيتيف تاعو او المصدر نتاعو هو اوكوبي، يعني يخلص ب ار، والافعال اللي تخلص ب ار هي افعال من افعال المجموعه الاولى. اما في الجمله الاخيره الفعل هو غوت، نرجعوه للانفينيتيف يولي غوتي يخلص ب ار، والافعال اللي يخلصوا ب ار ديما يكونوا او يروحوا مع افعال المجموعه الاولى الا فعل واحد وهو الي، هو في لو troisième جروب. عندنا هنايا recopie في التمرين الثاني recopie les phrases avec le sujet qui convient، يعني أعيد كتابة الجمل مع الفاعل المناسب. عطاني مجموعة، عطاني زوج فاعل وطلب مني أن نخير وينه الصحيح، والحاجة وين نروح هنايا كي يطلب مني كي يعطيني فاعل وفاعل ويقول لي خير، نروح ديريكتومون مباشرة نروح للنهاية متاع الفعل بواش يخلص بدوز اس او ان اس. هذا الانفينيتيف تاعنا نقولوا نو choisissons nos fruits avec attention، يعني نحن نختار فاكهتنا بحذر. عندنا هنايا لانفينيتيف النهايه بايتي، وايتي ترجع ل إل ولا آل. عندي نسمة نعوضها بآل عفوا، و لي زيلاف نعوضها بإل افيك اس. نقولوا آل فيني ولا إل افيك اس فيني، ما تصلحش لانه ايتي هذه نديروها او هي النهايه تاع المفرد، اذا الاجابه الصحيحه او الفعل الصحيح هو نسمة. الان لاحظوا غومبليس اي دوز اس او ان تي تصلح مع لو بلوريال هنا هو لي ميناجير غومبليس لور كوفون. فارسي اي اس هنا النهايه اي اس ماهيش نتاع جمع، اذا غلطه. الفاعل هنايا هو جو. عندنا لي كويزينيي ولا فو لي كويزينيي يعني هم نقصدوا بها إل افيك اس، وهنا عندنا فو نقولوا إل بلونشيسي ولا فو بلونشيسي دي ليغوم، نقولوا فو لانه اي دوز اس زد مع فو او النهايه ديال تيرمينيزون تكون مع فو. عندنا هنايا اي اس النهايه تاع اي اس تكون مع tu، اذا tu هو الفعل صحيح. tu obéis aux règles d'hygiène يعني انت تتبع قواعد النظافه. اما بالنسبه للتمرين الثالث عندنا قال لي مي لي فيرب entre parenthèses au présent de l'indicatif، يعني ضع الافعال اللي بين قوسين في زمن الحاضر البسيط. هما ما مش مصرفين، طلب مني ان نصرفهم في زمن الحاضر البسيط. عندي اولا ابلاتير يخلص باي ار، معناها ندير في حسابي راهو فعل تاع دوزيام جروب تاع المجموعه الثانيه. دوك نروح للفاعل. الفاعل هو ما جون كوزين. ما جون كوزين وش معناها؟ معناها ابنة خالتي، كيما نقولوا ما جون يعني الصغيرة. ابنة خالتي الصغيرة باش نعوضوها بال، وال نصرفوا ال مع ابلاتير في زمن الحاضر البسيط. واش تولي ابلاتي نزيدوا الاي تي، نحيو الاي ار ونزيدوا الاي تي. لي ميدسان افيرتير، لي ميدسان افيرتير لاحظوا بلي خلص باي ار يعني حتى هو فعل تاع المجموعه الثانيه. لي ميدسان يعني الاطباء باش نعوضوها بي لافيك اس، نقولوا il avertissent اي دوز اس او ان تي.
عندنا هنا vous applaudir يخلص بالاي ار، معناها نحي الاي ار ونحط اي دو اس او زد تولي لي applaudissez. choisir راح نصرفها مع جو choisir هنا تخلص بالاي ار معناها فعل تاع المجموعه الثانيه. نصرفوا choisir مع جو نحيو اي ار، واش نديرو نحيو اي ار ونحطو اي اس لان نصرفوا مع جو. نقولوا choisis je choisis toujours de boire de l'eau. عندنا réunir nous حنصرفوها مع réunir هي تخلص باي ار معناها نحيو الاي ار ونعوضوها باي دو اس او ان اس. هنا اي دو اس او ان اس تولي réunissons. عندي les responsables organisent، هنايا نعوضوها بإيل افيك اس، وهنايا رانا نصرفو مع فعل من المجموعة الأولى البروميي جروب، معناها نحيو الأو اف ونحطو النهاية نتاع إيل افيك نتاع الأفعال تاع المجموعة الأولى في الزمن الحاضر البسيط مع إيل افيك اس. واش تولي لي؟ نحي الأو ار ونحط أو ان تي تولي أورغانيز. نقولو إل أورغانيز لو كونكور دو ميور كويزينيي. التمرين الرابع والأخير قال لي complète les phrases suivantes، يعني أكمل الجمل التالية مع فعل المجموعة الثانية أو فعل من أفعال المجموعة الثانية في زمن الحاضر البسيط. عندي les enfants يعني الأطفال applaudissent. applaudissent لاحظوا هنايا أصل الفعل هو applaudir، نحينا الإي آر وحطينا في بلاصتو إي دو اس أن تي. علاه؟ لأن نصرفو مع الجمع ولا نصرفو مع il avec s نقولو il applaudissent. le médecin نصرفو مع il avertit درنا النهاية été. vous choisissez et nous finissons. Merci, au revoir et bonne chance.